بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة هندسة ونصائح، معكم المهندس سعيد زواوي. قبل البدء لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، وكذلك يمكنكم تسجيل الإعجاب والمشاركة وكذا ترك تعليقاتكم واستفساراتكم وسوف أرد عليها إن شاء الله. رأينا في الحلقة السابقة كيف ندخل نوع المحصول type de culture في برنامج كروبوات. أود أن أضيف ملاحظة فقط، أنه في حالة لم نجد نوع المحصول الذي نريد حساب لبوزوان في برنامج كروبوات، فإنه يمكننا إضافة نوع جديد، وذلك بالضغط على نوفو ثم إضافة نوع النبات أو نوع المحصول الذي نريد حساب لبوزوان له في برنامج كروبوات، بإضافة الاسم ولا date de plantation ولي valeurs de différents stades de cassis, ainsi que les phases, les durées de phase, ainsi que les autres caractéristiques. وبعد أن نقوم بإضافة كل هذه القيم نقوم بأوريجستري. هذه هي طريقة إضافة نوفو كولتور على برنامج كروبوات. نعود إلى المثال تاعنا. لقد اخترنا لا طومات. كما تلاحظون هذه هي القيم. يمكنني تغيير القيم في حالة كانت عندي قيم جديدة، يمكنني إضافة قيم أو تغيير قيم الكاسي أو أي قيمة يمكنني تغييرها. ثم نذهب إلى اختيار نوع التربة، لو تيب دو سول. كما تلاحظون البرنامج يوفر لنا عدة أصناف من التربة. يمكننا اختيار نوع التربة على حسب التربة الموجودة عندنا، مثلا إما أن تكون أرجيلو أو ليمونو أو سابلو. يمكنني اختيار واحد من هذه الثلاثة. هيفي بالإنجليزية هيفي معناها أرجيلو، لايت معناها سابلو، وميديوم معناها ليمونو. أختار هيفي ثم أوفرير. كما تلاحظون أن كلاي هي أرجيل بالإنجليزية. هناك عدة قيم يعطيها لي البرنامج. القيمة الأولى هي O disponible total, capacité au champ moins le point de filtrement HCC moins HPF. هذه القيمة هنا بالنسبة لهذا النوع من التربة هو 200 ملم بار متر. ثم القيمة الثانية هي le taux d'infiltration maximum هو 40 ملم par jour، يعني la perméabilité de sol تسمح ب 40 ملم par jour. Et le profondeur maximum de racement égale à 900. لا كونديسيون اللي لازم نطبقوها على البروفوندور ماكسيموم دو راسيمون هي لازم يكون سوبيريور او ايغال دو بروفوندور دو راسيمون دو كولتور. لو كا تاعنا هنا البروفوندور دو راسيمون ماكس دو كولتور هو 1 متر، دونك البروفوندور هنايا لازم يكون 1 او سوبيريور ا 1. لو كا هذا نقدروا نديروه 1200 1.20 متر. لو بوين هذا لو سول تاعنا يولي امبيرميابل. عندنا l'épuisement de la teneur en eau initiale en pourcentage تام. لا فالور هذه عندما تكون زيرو معناها لو ديسپونيبل على كاباسيتي او شون سي 100%. إذا بدلنا pourcentage مثلا نضعه 10، لو ديسپونيبل انيسيال يولي 180 ملم بار متر. معناها لا بروميير إيريغاسيون لوميديتي او كاباسيتي او شون ما تكونش à 100%، تكون ناقصة تكون à 90%. جو بريفير نخليوها 0% باش نسوبوزيو بلي لا بروميير إيريغاسيون لوميديتي او كاباسيتي او شون تكون 100%. ثم نذهب إلى لو بوطون بوزوان أو نو، كليكي عليه يظهر لي هذا الجدول فيه لي ريزولطا اللي كالكولاهم تاع لي بوزوا ديريغاسيون. عندنا لا كولون هذه تاع لي موا. لا دات دو بلونطاسيون هي لو 1 مارس، دونك يديفيزي لي شاك موا بار 3 ديكاد، لو بروميير ديكاد، لو دوزيام ديكاد et le troisième décade, ainsi que les mois d'avril, le mois de mai, le mois de juin et le mois de juillet. عندي la colonne تاع les phases, la phase initiale, la phase de croissance, la phase de mi-saison et la phase de l'arrière-saison. و chaque décade يعطي لها la valeur تاع coefficient culturel cassé. كما تلاحظون ها هو coefficient culturel. ومن بعد يكالكولي لي l'évapotranspiration réelle ou bien culturelle هي تساوي le T0 fois le KC. ومن بعد يكالكولي le TC par décade
chaque UTC يضربها في النومبر دو جور دو ديكاد فوا 10 ou bien فوا 11 إذا كان عندنا لو موا تاعنا فيه 31 تسمى 10 10 11. ومن بعد يعطينا لا بلوي افيكاس اللي درناها في بريسيبيتاسيون. ومن بعد يحسب لي لو بيلون او لو بوزوان ديريغاسيون، هو اذا كان عندنا لا بلوي افيكاس سوبيريور ا لي بوزوان تاع لا كولتور يعطيني زيرو، تسمى ما كانش ايريغاسيون بويسك لي بوزوان تاع لا كولتور راهم مغطين بلا بلوي افيكاس. إذا كان لي بوزوان سوبيريور ا بلوي افيكاس كيما لو كا لو موا دو افريل يبدا كاين ايريغاسيون 4.3 ملم بار ديكاد. ومن بعد يحسب لي لا سوم توتال تاع لي بوزوان هاليك 349.6. L'étape suivante consiste à cliquer sur calendrier. Les données اللي كنا دخلناها من قبل les données climatiques, le type de culture et le type de sol ainsi que la date de plantation et la date de récolte. هذه les données كنا دخلناها من قبل يعاود يافيشيها هنايا au nom de cette fenêtre. عندنا le format de tableau. Voici le tableau. Format de tableau إما يكون l'affichage sous forme calendrier irrigation حيث يافيشي فقط les dates وين l'irrigation تكون لازمة، أو le bilan hydrique journalier حيث يقوم بعرض جميع الأيام التي فيها irrigation أو التي ليست فيها irrigation. أنا دائما أفضل calendrier d'irrigation حيث يظهر لي فقط الأيام التي نحتاج فيها للirrigation. هنا عندي لي بارامتر بار ديفو التي قام اللوجيسيال كروبوات بحساب الاحتياجات المائية بواسطتها. عندي ليشيونس وعندي لابور لو فوليوم دو اللي لازم نيريغيو به، وعندي ليفيسيونس او شون اللي عنده فونكسيون لو تيب دو ريزو ديريغاسيون انستالي في البيريمتر تاعنا. هذا كل ما يسعني تقديمه في هذه الحلقة، وترقبوا الحلقة القادمة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.